ايه ده؟ الله الطفل ده انا بحبه، انا موت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا عمو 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 يا خير جبلي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله يا شيتوس بالشطه اللي انا بحبه، نموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. ايه ده؟ الله طفل من اللون انا بحبه، نموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. مش حلوه دي، اكل بقى الاثنين دول. والنبي يا لو ده في طفل صغير وانا كنت هنساه، طب انا هسيب له الاثنين دول عشان ياكلوا، مش مهم انا. روح بقى شوف ايدك خارجه بقى النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله طفل بالسكر اللي انا بحبه، يا دي خارجه بقى على حساب انا بس، هاكلهم بقى لحد ما اشبع. يا لا دول جم منين دول؟ ما كانش في حد ورايا. طب انا اسيب لهم الاثنين دول عشان يفرحوا زي ما انا فرحت.